السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة هنتكلم في درس جديد ومعلومة مفيدة هتفيدنا إن شاء الله في شغلنا في مجال مكافحة حشرات الصحة العامة. طبعا أغلب كلامي بيبقى المهندس الفني ومن وراهم طبعا المواطن والمواطنة. الحلقات بتاعتنا بتفيدنا إن إحنا نعرف مجال جديد، مجال في منا أول مرة يسمع عنه، مجال في منا حابب يدخل فيه لكن مش عارف ازاي، في منا حابب يسمع ويتعرف ويدخل في المجال لكن مش عارف يدخل ازاي. تمام؟ المجال بتاعنا دوت سهل ممتنع، يعني مش بالصعوبة ان انت تتعلمه وتدخل فيه. تمام؟ درس النهاردة هيبقى عشان طلبت خدمة وجات لك الشركة ترش والشركة مشت من عندك وبعد اسبوع 10 ايام لقيت الحشرة تاني موجودة. فالنهاردة هيبقى اعادة الرش. تعالى بينا نتابع في الفيديو ونشوف هنقول ايه عن اعادة رش لتاني مرة. يا ريت اللي بيشوف الفيديو لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ويشارك الفيديو مع الغير علشان تكون صدقة علم بيننا وبين بعض. تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنتكلم لما شركة الرش تروح لتاني مرة عند نفس العميل عشان تشتغل على نفس الحشرة. تمام؟ ايه اللي المفروض يحصل؟ المفروض مبدئيا المهندس او الفني اللي كان عند حضرتك بيبقى عارف هو اشتغل بمبيد اسمه ايه والتركيز في المبيد كان كام. تمام؟ هيبدأ يشتغل مع حضرتك في اسئلة: ايه الاخبار من اخر رشة؟ ايه اللي حصل؟ ايه اللي حسيته؟ ايه اللي شفته؟ شفت حشرات كتير ولا شفت نسبة قليلة؟ طب من هنا مثلا لحد من اخر رشة لحد النهارده شفت كام حشرة؟ تمام؟ شفتهم فين؟ تمام؟ هيبدأ في مناقشة. المناقشة دي هتولد امور عند المهندس او الفني اللي على اساسها هيبدأ يتعامل ويشتغل لتاني مرة. هو ده مش قصور في الفني والمهندس، هو احنا بنشتغل على حشرة. تمام؟ على كائن حي. فاحنا بنبدأ ننزل مستوى الإصابة من العالي فالمتوسط فالأقل والمنخفض. ده بياخد معانا وقت على حسب ايه؟ على حسب كثافة الحشرة اللي قابلناها وتعاملنا عليها أول مرة. بمعنى ايه؟ بمعنى ان النهارده جيت واشتغل عند حضرتك وكانت الإصابة 1000%، مش 100%، 1000%. وده بيحصل في حشرات وليكن الصرصار الألماني في المطابخ. بنلاقي الإصابة مبالغ فيها فعلا. الإصابة مفروض أساسا بتبدأ في المطبخ. لقينا الشقة كلها مستوطنة صرصار ألماني. ده نتيجة عدم تلبية المواطن ان هو ما اتصلش سريعا، ما اتصلش من اول ما الاصابة بدأت. لا، ده تكاسل وتباطؤ وقال معلش بكره، معلش بعده، معلش انا مسافر، معلش مش موجود. تمام؟ فالاصابة بتزيد كويس بقى 1000%. فالمواطن من يوم ما بلغ الشركة عشان تتصل عشان تيجي ترش عنده في البيت بتاعه، المواطن من جواه حاسس ان الشركة هتقضي على الحشرة من اول مرة، هتقضي على 1000% من اول مرة. هقول لك لا، ما ينفعش. احنا بنشتغل بمنسوب معين او بحجم تركيز معين في المبيد. ما ينفعش ازوده علشان اخد كل كمية المبيد الحشرات اللي موجودة مرة واحدة. كده انا بضر نفسي وبضر حضرتك. المبيد العالي خطر. تمام؟ وبرضه في نفس الوقت المبيد القليل يبقى انا كده ما بشتغلش. فالمهندس عارف انسب تركيز بيبدأ يشتغل بيه. تمام؟ اللي بيحصل في اول مرة ان احنا بنقلل كمية الحشرة اللي موجودة لأقل مستوى بنقدر نوصله في اول مرة. تمام؟ عشان كده بتصل بحضرتك في المتابعة وبقول لك ايه اخبار الشغل. تمام؟ انت بنفسك اللي بتبدأ تحدد، انت اللي شايف بعينك مستوى الإصابة اللي كنت فيه واللي بقيت فيه. من هنا بتبدأ تتصل تكلمني وتقول لي لا ده فيه، هو قل بس فيه. تمام؟ في الحتة دي عاوز اقول حاجة: اي عميل مش بيقتنع بمستوى المكافحة اللي حصلت. بمعنى ايه؟ هو بيشوف عنده صراصير ملهاش اول ولا اخر قبل ما ارش.
تمام. وبعد ما رشيت بوريه كميه الصراصير اللي ميته بعينيه. لكن اي مواطن او مواطنه ما بتشوفش او ما بيهمهاش الميت قد ما بيشوف الصاحي. بمعنى يعني لو شافت 100 صرصار ميت وشافت صرصار واحد صاحي، طب ما هو صاحي اهو، يبقى المبيد ما اشتغلش، يبقى المبيد ما جابش النتيجه. مش كده خالص، المقياس مش كده خالص. المقياس ان شفت كميه الصراصير الميته، شفتها تمام، يبقى المفروض مستوى الرش واحد. تمام. لكن اللي بيفرق ان في صرصار بيبقى متخبي في اماكن بعيده الرش ما بيقدرش يوصله، بالاضافه ان الصرصار بيقدر يكتم نفسه من نص ساعه الا ربع، فبيبدا يهرب من دايره الخطر. تمام. فحضرتك او حضرتك شفتيه صاحي، فخلاص ما دام شفتيه صاحي يبقى انت قررتي ان الرش ملوش لازمه. طب ما انت شايفه بعينيكي ان الصرصار كميته قد ايه ميته. دي المشكله اللي بتقابلنا مع المواطن والمواطنه. في منهم اللي بيقتنع ان فعلا كميه ميته، وبيقتنع ان كميه الحشرات اللي عندها قلت وبيريحنا، وفي اللي بيقول لك لا انا عاوز 1000%. فده احنا بنعمل معاه ايه؟ ده المفروض المهندس او الفني قبل ما يبدا بيتعامل معاه وعارف تفكير المواطن هيبقى عامل ازاي، وعارف قد ايه قلقه، فبيبدا يقول له حضرتك انا هعمل عندك 1 2 3 تمام، والحشره دي هتقل لكن مش هتبدا مكافحتها 1000%، يعني الكميه اللي عندك تموت من اول مره. لازم توعي المواطن هيلاقي ايه علشان لما يصادفوا بعد الرش ما يقولش ان انت ما اشتغلتش. يبقى انت بتأمن ظهرك بعد الرش بتاعك. العميل لما يلاقي صرصار 2 3 بيبدأ ده المهندس والله قال لي، المهندس تمام وعاني ان انا هلاقي بس كمية قليلة. انا فعلا شفت كمية ميتة، لكن مع الوقت بتلاقي بقى اللي موجود وكان متخبي بعيد ما وصلوش الرش. فتاني مرة يجي المهندس والفني بيتعامل، المهندس راح لنفس المكان عارف، بيبقى كاتب عنده، بيبقى كاتب في ورق الشركة انا اشتغلت بالمبيد الفلاني النسبة الفلانية، لما اجي اشتغل هرفع التركيز بتاعي، ما ينفعش اشتغل بنفس التركيز. اشتغلت مثلا عنده 60 سم المرة دي، لا برفع التركيز مثلا 80 او 90. كيفما يتراءى له المهندس، يعني المهندس هو صاحب الخطة حسب الحالة اللي موجودة قدامه في أرض الواقع. تمام؟ تمام. مادام هو شاف إن الكمية 1000% نزلت ل80 ل60 ل50 وبدأ يتعامل عليها، الكمية تاني مرة بتبقى قليلة خالص. يعني هو دلوقتي يعتبر بيجيب آخر كمية موجودة عند العميل، ما بقاش في عند العميل حشرات تاني الحمد لله بيقابلها. تمام؟ لو مواطن بقى، الكلام ده للمواطن عاوز ينفذ، زي ما في مثلا اسئله كتيره عاوزه اسمه مبيد تشتغل بيه علشان ما عندهمش القدره الماليه ان هم يجيبوا شركه. اهم حاجه قلت لكم لازم السيفتي بتاعكم لابسينه، الماسك بتاعك مش الماسك، مش الكمامه العاديه بتاعت الفيروس، لا ماسك مخصص. تمام. في الصيني اللي عاوز برضو رخيص، المهم ان هو يقضي نفس الغرض. ده 3M امريكي، وفي واحد تاني صيني بفلتر واحد لونه اسود، ده طبعا الصيني رخيص دوت بالنسبه للشركات بتجيبه لانه بيقعد معانا فترات طويله. تمام. الصيني لو حضرتك مواطن مثلا عاوز تجيبه ممكن تجيبه عادي خالص تبدا تشتغل بيه، والكلافز بتاعك لازم تبقى لابسه. تمام. الحاجتين دول لازم اولوياتك. الماسك ده اول حاجه بتلبسها واخر حاجه بتقلعها من على وشك. اول حاجه بتلبسها قبل ما بتفتح المبيد نفسه لازم تبقى لابس الماسك. مشكلتي كلها مع الماسك ان ما اشمش الريحه، ريحه المبيد. شميت ريحه المبيد يبقى الماسك ملوش لازمه خلاص، الريحه خلاص دخلت عندي في الرئه صدري. تمام. يبقى اول حاجه الجوانتي البس الماسك بتاعي. تمام. بعد كده اقلع الماسك بتاعي اقلع الجوانتي، وبعد كده اقلع الماسك واقلع الماسك خارج نقطة الخطر او خارج دايرة الخطر، يعني خارج المنطقة اللي بشتغل فيها،
ما ينفعش اقلع الماسك في نفس المكان اللي برش فيه، بعيد واخرج واقلع الماسك بتاعي. دي حاجه. الحاجه الثانيه والمهمه اللي بيقع فيها مهندس او الفني، اني وانا بقى لابس الماسك وانا شغال في دايره الخطر بيجي لي تليفون مره واثنين وثلاثه، فبقلع الماسك في دايره الخطر وابدا ارد على التليفون بتاعي، اخلص تليفوني والبس تاني الماسك. كده ملوش لازمه خلاص. الماسك كده خلاص ملوش لازمه. انت شميت كميه مبيد في صدرك وجاي تلبس الماسك، وهو كده بيكتم الريحه اللي شميتها في صدرك، هتتفاعل اكتر وهتتعبك اكتر. كده ملوش لازمه. تقلع الماسك بره دايره الخطر، تليفون رن عليك ما تردش عليه، طول ما انت في شغل ما تقلعش الماسك بتاعك. حاجتين هيحصلوا لك. انت دلوقتي لابس الجوانتي وايدك كلها مبيدات، يعني الجوانتي كله مبيد، تمام؟ هتيجي تقلع الماسك هتلاقي لامس جلدك، هتلامس وشك بالمبيد، غير انك انت طبعا هتقلع الماسك. تاني غلطه، تمام؟ اول حاجه لابس الجوانتي كله مبيدات، ما تلمس جسمك، ممنوع تلمس جسمك. الجلد والبشره حساسه، ممكن تقعد معاك اسبوع كامل تهرش وجلدك حساس، تمام؟ ما ينفعش تلبس الجوانتي وهو مليان مبيد وتلمس جسمك، تيجي تقلع بقى الماسك بقى فمش واخد بالك بقى في تلمس جسمك عشان تقلع الماسك. غلط، ممنوع. دي حاجه. الحاجه الثانيه، ممنوع يكون عندي برد او انفلونزا واروح عندي شغل مثلا رش، ممكن يكلفوني باي شغل تاني الا الرش. ليه؟ اللي عنده برد بيكح بيعطس، شيء لا ارادي، تمام؟ الفلتر ده ايه اللي فيه من جوه؟ فيه كربون. ايه الكربون ده؟ اللي هو الفحم يعني، تمام؟ بالذرات، بالملي ميكرون، ملي ميكرون، دقيق جدا جدا جدا، تمام؟ ذرات مترصه جنب بعض. فحضرتك لما انا لابس الماسك بتاعي واقرب منطقه للفلترين زي ما انا شايف، زي ما انتم شايفين كده، بعطس، العطسه من قوه رد فعلها تبدا تعمل تباعد في الذرات بينها وبين بعض الكربونيه اللي هنا، بيتباعدوا عن بعض، بيبقى فيه فراغ. الفراغ ده بيسمح بدخول الهواء الملوث اللي هو بالمبيد، فانا بشمه عادي بلاقي نفسي بعطس اكتر، تمام؟ في الحاله دي الماسك ملوش لازمه خلاص، يبقى لازم اغير الفلترين بسرعه. في تباعد ذرات هنا، تمام؟ تباعد الذرات ده عمل فراغ فاضي خاوي، الفاضي والخاوي ده سمح لي بالهواء الملوث بالمبيدات يخش لي جوه واشمه واعطس جوه وانا لابس الماسك. يبقى كده الماسك اصبح عديم الفائده، ملوش فايده خالص. يبقى دي ارشادات بتقيني شر المبيد، وبيها ممكن اشتغل في المبيدات والمكافحه حتى لو انا مواطن عادي او مواطنه عاديه. الموضوع مش عويص. اعرف ايه اللي ليك وايه اللي عليك، تمام؟ دي حاجه. الحاجه تانية، انا ما بكتبش اسماء المبيدات، الاسم التجاري ما بكتبوش، انا بكتب الاسم الماده الفعاله اللي هتلاقيها في كل البلاد في الدول العربيه، الكويت، البحرين، الامارات، الجزائر، تونس، المغرب، مصر، هتلاقي الماده الفعاله واحده في كل البلاد، لكن الاسم التجاري متغير من بلد لبلد. فعلشان ما يبقاش في عندك لبس بحط لك اسم الماده الفعاله اللي انت هتبدا تشتغل بيها. الماسك انت شفته، الجوانتي ده السيفتي بتاعك، تمام؟ اسف لو كنت طولت عليكم، حقكم عليا، وارجو يكون الفيديو اعجبكم، ويا رب اسمع تعليقاتكم وتشجيعاتكم، واللي بيشوفني اول مره يشترك في القناه ويفعل زر الجرس ويشارك الرابط مع الغير علشان الفائده تزيد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.